جيم اوفر عرب. ذاك المجد راح، حداد الأمة ماتت، نكسوا الإعلام. جيم اوفر عرب. ذاك المجد راح، حداد الأمة ماتت، نكسوا الإعلام. وبعد لحد يقول اسلامنا بخير، عليل وذاك هو الطرق العظام، اللي يحب يشوف دين البور ما يروح ويسأل عن اهلها وعن الاسلام، وخلي عن جدمل سوريا هناك بحلب تحت الركام اسلامنا ينام. ترى الاسلام مو سجدة بتراويح، اش قدم لهلق اللي صلى والصام، هواية اللي تصلي وقايمة الليل، ملوك الشيوخ عدنا وكوم حكام، بس انطيني واحد قام بالليل ويطرت الفجر دس جيش للشام. غسلت ايدي بعد من الدشاديش لان طلعت مراجل بس بالاعلام، شنو اللي حصلت اني من التصاريح، السوالف ما تفك مني الظلام. بلاد العرب ضاعت والعرب صار امرها بين عجمي وبين حاقام، على ياهي الشوارب ما ترف ليش، يرف الشارب من الحرة تنظام. وان بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح حنقام، وان بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح حنقام. شسوان بعقل تبني لي ابراج وفوق اطفالي ما يتخر الخيام، صيانيكم عليها تنام بعران وجهال الجوع تبكي الدوخ وتنام. محمد وين عنكم؟ قال يجي يشوف القبل اصنام وقعوا وصاروا اصنام، وين اخلاقكم عن ذيك الاخلاق؟ عمر ما ينام كانوا جاي ايتام، علي ما عاف خيبر بيد اليهود حتى يوافقوا لي ضخنا فضخام. ليغثني من العرب ماضيهم الراح، كبار القوم كانوا هسه خدام، تناسى وما دروا لو منصب يدوم، ما كان استلم لو للقبل دام، بس الله وحكمته وعيننا تشوف وبين الناس ربي داول ايام. تركتونا نعم بس الله موجود، تذل اقوام بمرة وترفع اقوام، بعد ما اريد منكم فزعة وياي، انكسر ظهري بعد شي فيد الاحزام، اثاريها الشوارب هاي لا شيء، وقبل متعلقة كلها بشارب صدام، وقبل متعلقة كلها بشارب صدام.